كام ست هم هيلعبوا هم هيلعبوا الاول ايوه دول ده دول 30 هيلعبوا ارمي في الكيس لا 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 عايز انا بتاع ده حافظ فيديوهات بنت لذينة لا لا مش نفس حازم حاسس ده النعلة دي ده المتين لا هو ما بتاعي الحمد صورة ده ولا صورة بس؟ لا هو سمع على فكرة هو حلو بس مش عارف مش عارف كل خايف من عصي دلوقتي سنة 55 سنة؟ مش سنة 55 سنة سنة 55 سنة سنة 55 مش انت مصور الماتش هتشوف كده هو اكيد هو عارف مصطفى كمل كام؟ ثلاثة مين؟ انت غلبت انا كيلو شوط؟ انا قلت لك، مش انا قلت لك؟ لا مش جايبه ايه رايك؟ وقلت لك هتكسب كام؟ صح؟ على سامة مش عاصم يا انت قديم اتمرنت فيها يا اسطى ما شاء الله انا يعني مرنت فيها والله مرنت فيها والله العيال والله مرنت فيها العيال وانا انا مش شرقي مش شرقي ولا بنك الاهلي شرقي اهدى اهو انزل ما ينزل خلينا ننزل لما انزل اتسخن معاهم انزل وما علاك ارميها بقى اخر ماتش يا عم ده عاصم ده عاصم ده عاصم اه بس كده يا باشا وجاي اتفرج عليه وانت فاهم حبيبي وتعالى يا حسين اتفرج عليا عشان كده انا جاي انا كنت مش هنزل سمع عارف ايه؟ مصطفى يلعب 30 يلعب 5 سامسونج جيد احسن يا حسين بس انا اقول لك افتح نفسك يا جدعان انت اللي ده حاله من اظن مش هتفتح مني مصطفى لو كيس تاخد كوره بس مصطفى بتعمل هو ده ازاي يا ابني فهمني بالراحه اذا كان مصطفى لسه ما خدش اول وثاني اه ده اول لا لسه عليك ما ازاي يا ابني ده قول لنفسك انت في الاول كان الحكم يعني مثلا لو مصطفى خسر تاخد ازاي؟ عاش عايز الفيديوهات دي كلها على الفيس لا عادي عادي عاش عاش يا ابني الكاميرا جايبة العيون احسن اسمك عبد الحفيظ هنصور ولا هنصورك انت ولا ايه نفسك يسوى يا ناس دغري كده صح